اي مبنى 3 دكتور سمحان. تكفى دائما يعلق على باب المكتب. اي check لي اخر رقم 356. اي يلا تكفى ناطرك، ها بشرني. يلا ماشي. الو هلا يما، مشغول الحين، مو وقته. كلمي محمد انا مشغول. يلا يلا باي، ما اقدر ما اقدر ما اقدر. يلا الو هلا والله، ها بشر. B minus؟ الله يبشرك بالخير. اوف والله اني محظوظ، ما شلون طلعت من هالماده هذه. اي يبا لك البشارة، لك البشارة. اي خلاص ماشي ماشي، اليوم العزيمة اليوم ان شاء الله. يلا اخيرا. تصدق انك محظوظ؟ بخصوص المادة والله مو متصور شلون مشت معاي، يعني الشباب كلهم درسوا وشدوا حيلهم، انا قلت قبل الامتحان بساعتين يمكن على الماشي، ومشت على البركة، عرفت شلون؟ والله بس انا ما اقصد هذا الموضوع. ليش تقصد؟ امك تدق عليك. إيه؟ تعرف يعني شنو امك تدق عليك؟ انا ودي لو اشوفها لو ثواني، فما بالك اسمع صوتها. تدري لو اسمع صوتها يمكن ما اسد التليفون، خليها تسولف وتسولف ساعات. يمكن انت ما تحس باللي انا احس فيه الحين، بس لحظة راح تمر عليك، لحظة تفهم اللي انا قاعد اقصده الحين. وقتها ما راح تستانس ولا تفرح انك جبت بي بالمادة، بالعكس راح تفرح اللي دق عليك طلبات ما تخلص، طلبات ما تخلص. تدري لو أمي عايشة شو أسميها؟ أسميها أغلى ما بالكون. ما أقدر أوصف لك شعوري أو شنو أقدر أسميها. الفرحة مو بالدرجة، الفرحة إن أمك دقت عليك. أنا بعطيك نصيحة واحدة بس. أنا عندي باب من أبواب الجنة تسكر، أنت لحق على بابك قبل لا تسكر بعد عمر طويل إن شاء الله. الو هلا يما. اي امر ايش بغيتي؟ يا نبع الحنان، يا عطر روح المكان، الغلا باقي زمان وانت اغلى من العيون.